وهل يكفي انه منتخب الشباب او منتخب تحت سن 19 عام باستطاعته ان يعوض جيل كروي كامل انت راح تبدله؟ لا. مستحيل. في مستحيل. 3 الى 4. 3 4. بالزايد. على حسب. 3 4. الان انت عليك انه لازم تعدد مكانات ذكرت الدعم. الخيارات. لازم تعدد الخيارات، لازم تكثر الخيارات. الخيار الاوحد او الخيار الاحسن اللي لازم يروح به اتجاه كرة القدم، يروح به الاتحاد العراقي لكرة القدم، هو كيف يعوض هذا الجيل. يعني انا مو اجي والله اقول هذا الجيل راح اسرحه. على اساس شنو تسرحه؟ لا لا. شلون تسرحه؟ هو راح يبقون يعني 7 الى 8 لاعبين. وانا اقول لك لا، مو 7، يجوز يبقون 14 واحد، وهاي قدام الجماعة انا اقول لك اياها. ليش؟ لانه وانت شنو سويت الان؟ اذا بقيت 14 او 16 او 7، احنا الان كنا اللي قاعدين معترفين انه 6 الى 7 بذول اللاعبين هم من فاد الفريق، والدليل حتى 7 ما لعبوا اساسيين، لعبوا اساسيين 3 270 دقيقة. هنا نحن عندنا قصد. الآن يجب أن تكون هنالك رؤية وثورة للتغيير، ثورة للتغيير من أجل أنه تسوي منتخب.